السلام عليكم. راح اشوفكم هاي الشقة الحلوة الرائعة. راح اشوفكم اول شغله، شوفوا هذا الجام ايش قد حلو ينفتح. ليها صورنا مخرجنا، شوفوا شلون ينفتح هذا الجام، شوفوا شلون هذا ينفتح هيجي، تقدرون تخلوه فيظل من هنا هواء تنفيس. شوفوا المنظر ايش قد حلو. قدم زميلنا المخرج، شوفوا المنظر كم حلو. وهذا المطبخ، هذا المطبخ مالتنا.